بصوا، كبسة جميلة جدا كلها معمولة في حلة واحدة. الرز مظبوط ومفلفل واللحمة دايبة والطعم كان حكاية. وطبعا فريش صوص اللي احنا قلنا عليه جنب الكبسة كان طعم فظيع جدا. كملي معايا الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهارده بقى نعمل الكبسة بطريقة جميلة وسهلة. في حلة كده نحط معلقة زيت ومعلقة زبدة وننزل عليهم بالبصل المفروم ونفضل نقلب فيه لحد ما يدبل معايا. تمام، اخلي بالي بس عشان ما يتحرقش. وبعد كده احط عليه فلفل مفروم، بيفضل انه يكون فلفل حامي، بيديني طعم جميل جدا مع الكبسة. وابدأ انزل عليه بقى بليمون ناشف وعيدان قرفة وحبهان ورق لورا لو انت عندك، وكبة صيني وقرنفل. الحاجات دي كلها بتديني طعم هايل جدا. طبعا بشيلهم يعني بعد ما بخلص الاكله بشيلهم. وبعد كده انزل عليهم يعني بطماطمايه مفرومه والقرن الفلفل الحامي ده كده بتسيبيه كده زي ما هو، بيديني طعم حكايه. ابدا بقى انزل باللحمه واسيبها لحد ما تتشمع كويس جدا ولونها يتغير. اول ما الاقيها عملت كده وبقت تمام واخدت لها تقلبتين مع البصل ونزلت الميه بتاعتها وشربتها تاني، اقوم نازله بقى بشويه معلقه كركم وشويه ملح وفلفل اسود، واقوم طشاها بالميه واسيبهم بقى يغلوا مع بعض لحد ما اللحمه تدخل معايا في السوا، لا وتستوي كمان، لان انا عايزه اوصل لمرحله ان اللحمه تبقى دايبه مش مجرد مستويه بس. شايفين المنظر عامل ازاي؟ جيت بقى هنا بعد ما اللحمه استوت زودت شويه ميه علشان لما اسقط الرز اللي عندي يبقى الميه على قد الرز، واظبط الملح بتاعي واظبط الحياء. وبكده الكبسه هتكون مظبوطه. انا هنا زودت، لقيت الملح كان قليل، زودت مرقه دجاج. بعد كده ده رز بسمتي منقوع من قبلها بفتره ومغسول، ورحت نزلت عليه كده وسبته زي ما هو من غير ما اقلب، بس ابقى ضامنه ان الميه تكون هتوصل للرز كويس. وبرده الميه ما كانتش كتير، الرز هنا كان كميه كبيره بس كان منقوع، والميه ما كانتش كتيره فاستوى كويس. اول ما احط الرز على طول اوطي عليه لان هو مغسول والحاجه سخنه وكله تمام، فمش هياخد وقت معايا. جربيها قولي رايك وبالف هنا وشفا. شايفه اللحمه دايبه ازاي؟ حاجه روعه، والطعم كان خيال يا جماعه. طبعا ما فيش كبسه من غير فريش صوص، هتلاقي الفيديو بتاعها موجود على الفيسبوك. ما تنسينيش بقى في الاعجاب والمتابعه عشان يوصلك كل فيديوهاتي.